الإنسان ضد الأجنبي، ضد الأجنبي، دائما ضد الأجنبي. يعني قلما تجد منطقة ترحب بالأجنبي، إلا إذا كانوا سمك أو يعني فهمت شلون؟ ماكو ذاكرة، ماكو كذا، ما يشوف إلا الليم قدامه يعني. بس الشعوب العادية ما تحب الأجنبي، ما ترتاح من الأجنبي، لأن الأجنبي يعتبر دخيل عليها، دخيل وغير مفهوم. الحين احنا أول يوم احنا يهال بالسكة يمر علينا ديكسون، HRP ديكسون، جاي من القنصلية ورايح يزور ديوانيتنا، راح يزور ديوانيتنا، ديوانية النفيسي بسكتنا يعني. الشامية؟ لا، كنا في جبلة أول، قبل لا ننتقل للشامية. فيمر علينا ديكسون لابس القبعة البيضاء مالته، ويهم توب أبيض، ولابس بنطلون أبيض وقميص أبيض وحر، وإحنا نشيل صخر انجريزي بوتيلة عسى يموت الليلة، فاهم شلون؟ لأن أجنبي ما نعرفه احنا، بس مجرد لأنه أجنبي، بس أجنبي، فاهم شلون؟